السلام عليكم الحباب، طلبتوني في وصفة تاع السفنج، جيت نديرها معاكم، ان شاء الله نكون خفيفة عليكم. باش نحضروا السفنج ولا الخفاف، عندنا 500 غرام تاع الفرينة، نديرو نص تاعها اللي هي 250 مع الخميرة والسكر والملح والماء، نخلطوهم بمغرفة ومن بعد نبداو نميكسيو فيهم بال mixeur واحد 8 حتى 10 دقائق، ونغطوهم ونخلوهم يخمروا حتى يدوبليو ال volume ديالهم. هنا بعد ما العجينة ديالي خمرت، نكسرها غير بمغرفه ونزيد لها الفرينة اللي بقات. الا شفتوا العجينة ديالكم راهي مليحة نخلوها، نغطوها ونخلوها تزيد تخمر المرة الثانية. ولا شفتوها ناشفة شوية، لا كانت الفرينة تاعكم تشرب، زيدوا لها شوية تاع الماء حتى تحصلوا على القوام اللي راكم تشوفوا فيه. بعد ما خمرت المرة الثانية، انا كسرت العجينة ديالي ودرت des boules عينيه ميزاني، تقدري ديرهم 50 غرام، تقدري ديريهم كبار على هادو كما تحبي نتيا. ومن جهة اخرى كانت عندي مقلة درت فيها الزيت، ما ديريش فيها الزيت بزاف باش ما يشربلكش الزيت بزاف وباش يجيك شباب. والطريقة راكم تشوفوا كيفاش راني نقلي فيه. كي يبدا يحكم روحو من تحت نبدا نرمي عليه الزيت بالمغرفه حتى نشوفو نبل مليح، ونقلبو يحمر من الجهة الزوجة هكذا حتى نكملوه كامل. هنا راه ينبل الله يبارك ما شاء الله، يعني ودرتو في غير الوقت اللي خمر فيه، زعما ما طولتش معاه. هنا كملت الخفاف ديالي معاكم، وان شاء الله نكون خفيفة عليكم، تحملوني شوية ما زدت جديدة وبصحتكم. سلام.